معلومات وحقائق عن جيزيم أريكان بطلة مسلسل الطيور المجروحة. جيزام أريكان هي ممثلة تركية ولدت بمدينة إسطنبول بتاريخ 12 من شهر يوليو من عام 1994. عمرها حاليا 26 سنة، برجها السرطان، وطولها 1.68 سنتيمتر. نشأت جيزيم في قرية ضواحي مدينة إسطنبول وسط أسرة مسلمة، ولديها أخت أكبر منها، وهي متعلقة جدا بعائلتها وبالخصوص جدتها. بدأت جيزيم حياتها المهنية في مسرح الأطفال واشتهرت هناك، مما أدى إلى استدعائها لخوض تجربة أداء تمثيلية، وظهرت بعدها لأول مرة على الشاشة في الفيلم التركي أشكين هالي عام 2016، ثم بعدها مثلت في فيلم أورغانيك أشك عام 2018. ولاحترافها لمسرح الأطفال تم استدعاؤها لتقديم البرنامج التركي الشهير الخاص بالأطفال تشوكتان الهابير على قناة TRT. وفي عام 2019 حصلت على أول دور بطولي لها، وذلك في المسلسل التلفزي الطيور المجروحة، حيث قامت فيه بلعب دور مريم. عندما سئلت جيزيم في لقاء عن حلمها، قالت بأنها تتمنى أن تمثل في عمل عالمي حيث يتم مشاهدته في العالم كله وأن يلقى نجاحا. وكشفت عن دور حلمها وقالت بأنها تريد أن تقوم بتمثيل العديد من الشخصيات في عمل واحد. على الرغم من أن الرصيد الفني للممثلة جيزيم يضم فقط عملين، إلا أنها برهنت نفسها كممثلة متمرسة من خلال مسلسل الطيور المجروحة، حيث لاقى تمثيلها استحسان النقاد والجمهور، على الرغم من أنه أول دور قيادي لها. وفي حديثها عن دور مريم قالت بأن دور مريم كان الانطلاقة الحقيقية في مسارها التمثيلي، وأنها سعيدة جدا لمشاركتها في المسلسل. وصرحت بأنها لم تتردد في القبول بالدور، لأن قصة مريم والمسلسل بشكل عام لامست قلبها، مما جعلها تستيقن بأنها ستلامس قلوب الجمهور أيضا. كشفت في لقاء لها بأنها تستمتع بقضاء الوقت مع الأطفال وعائلتها، وكشفت أيضا عن هواياتها التي تشمل قراءة الكتب ومشاهدة الأفلام. الممثلة جيزيم أريكان غير متزوجة، ولم ترج لها أي إشاعة منذ دخولها مجال الفن تفيد ارتباطها بعلاقة حب.